السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي، كنتمنى تكونوا كلكم بخير. درسنا اليوم هو في الليكسيك لي سينونيم، المرادفات. كنقصدو لي سينونيم هما المرادفات، حتى في العربية كنقولوا المرادفات. نبداو نقراو الجمل ومن بعد نشرحو. اذا شنو عندنا ا لي فواتور رول سور لا شوسي، السيارات كتمر فوق الطريق. لي زوطوموبيل رول سور لا شوسي، السيارات كتمر فوق الطريق. Le port de la ceinture de sécurité est indispensable. Le port جاية من بورتي، انك دير لا سانتور دو سيكوريتي يعني حزام السلامة. et indispensable هو ضروري. Le port de la ceinture de sécurité est nécessaire. نفس الجملة، ضروري انك دير حزام السلامة، ضروري. C'est il est interdit de stationner au milieu de la chaussée. ممنوع انك توقف تستاسيوني au milieu وسط de la chaussée وسط الطريق. Il est défendu de stationner au milieu de la chaussée. défendu ممنوع انك تستاسيوني au milieu de la chaussée. اذا قبل ما نبداو الاسئله ديالنا، شنو كتلاحظوا ان في كل فراز عطينا دو فراز. في كل جمله كاين جوج جمل، وهاد جوج جمل هادو كيعنيو نفس المعنى. مثلا هنايا لي فواتور رول سور لا شوسي، لي زوطوموبيل رول سور لا شوسي. شنو الفرق بيناتهم؟ عندهم نفس المعنى، عندهم نفس المعنى، ولكن كاين كلمتين لي فواتور لي زوطوموبيل مكتوبين كتابه مختلفه، ولكن عندهم لو ميم سونس، عندهم نفس المعنى. لو ميم سونس واخا هما المستوى ليكريتور مبدلين، ولكن على مستوى لو سونس عندهم نفس المعنى. نفس الشيء هنايا انديسبونسابل ضروري، نيسيسير ضروري، يعني مرادف سينونيم، عندهم نفس المعنى لو ميم سونس. انتردي ممنوع، ديفوندو ممنوع، واخا مكتوبين كتابات مختلفه ولكن كيجمعهم نفس المعنى. ندوزو للاسئله. لي فراز سي دوسو نقراو الجمل اللي عاطينا. حنا قرينا الجمل اللي عاطينا ونجاوبوا على الاسئله. qu'est-ce qui roule sur la chaussée؟ شنو اللي كيمشي فوق الطريق؟ شنو اللي كيمشي فوق الطريق؟ هما لي فواتور اللي كيمشي فوق الطريق، لي فواتور لي زوطوموبيل، لي فواتور لي زوطوموبيل. الوغ غنكتبو لي فواتور les automobiles. les voitures et les automobiles هما اللي كيمشيو فوق الطريق. السؤال الثاني شنو كيقولنا؟ السؤال الثاني que peux-tu dire des mots en couleur de la phrase A؟ شنو كيقولوا لينا الكلمات اللي باللون الاحمر اللي في ولا شنو يمكن لك تقول على الكلمات في لا فراز ا؟ شنو يمكن لينا نقولوا على هاد الكلمات؟ فواتور اوتوموبيل اللي باللون الاحمر، فواتور اوتوموبيل، شنو يمكننا نقولوا عليهم؟ يمكننا نقولوا عليهم حاجه وحده، انهم اون لو ميم سونس، عندهم نفس المعنى. اون لو ميم سونس، اون لو ميم سونس. voiture هي اوتوموبيل، واوتوموبيل هي voiture، سيارات. مفهوم؟ que remarques-tu pour les autres mots couleur؟ شنو كتلاحظ بالنسبه داك الكلمات اللي عندنا باللون الاحمر الاخرين؟ لاحظوا indispensable nécessaire، شنو كنلاحظوا ما بيناتهم؟ عندهم نفس المعنى. indispensable ضروري، nécessaire ضروري. interdit défendu، شنو كنلاحظوا بيناتهم؟ عندهم نفس المعنى. اذا شنو غادي نكتبوا؟ ils disent
ils disent la même chose كيقولوا نفس الحاجة la même chose دو à deux جوج بجوج يعني كل جوج عندهم نفس المعنى دو à deux 4 dans quelle lèvre peut-on trouver ce genre de mots فوقاش يمكننا في اي كتاب يمكننا نلقاو هاد لو جونغ هاد النوع ديال هاد الكلمات شنو هما هاد الكلمات voiture automobile سيارة interdit défendit فين يمكننا نلقاو هاد الكلمات هاد لي سينونيم هادو يمكننا نلقاوهم dans un dictionnaire في الديكسيونير في القاموس ديال لي سينونيم يمكن لنا نلقاو هاد الكلمات هادي اذا dans un dictionnaire نديرو dans un dictionnaire dans un dictionnaire ندوزو السؤال رقم 5 comment appelle-t-on ces mots شنو كنسميو هاد النوع ديال هاد الكلمات اللي كيكون عندهم لو ميم سونس نفس المعنى شنو كنسميوهم on les appelle des synonymes on les appelle des synonymes كنسميوهم مرادفات 6 question numéro 6 trouve deux mots qui ont le même sens écris-les هنا عطيتكم سؤال مفتوح قلبوا على جوج ديال المرادفات كما بغيتو وكتبوهم حنا نعطيوكم مثلا جوج مرادفات par exemple une dame امرأة une femme المرادف ديالها une femme امرأة un apprenant تلميذ un apprenant مرادف ديالها un élève تلميذ par exemple un professeur un enseignant ولا maître أستاذ مفهوم un docteur مثلا dentiste واخا هنا حنا نجيو ان المعنى ديالها dentiste هي أسنان دكتور طبيب ولا نقولوا ميدسان دكتور ميدسان كلهم عندهم نفس المعاني كلهم أطباء مفهوم إذا ندوزو جو روتيان لي سينونيم المرادفات سون دي مو هما مجموعة أسماء كي اون ا بو بري لو ميم سونس يمكن كيكون اما عندهم نفس المعنى ولا كيكون عندهم معنى متقارب كما قلت لكم انا دابا دكتور طبيب ودونتيست هو طبيب الاسنان ولكن معنى متقارب ولا بغيتو معنى 100% دكتور ميدسان يعني طبيب بحالاش عطينا اكزامبل فواتور سياره فييكول هنا فين كنهضروا على القرب فييكول نقدروا نقولها هي حافله هي شاحنه كل اي حاجه كتمشى عندها 4 ديال الرواد كتسمى فييكول اوتوموبيل سياره مفهوم دو مو سون سينونيم دي مو سون سينونيم لورسكيل فوقاش يقدر نقولوا هاد لي مو هادو راهم مرادفات فوقاش لورسكيل ديزين لا ميم شوز ملي كيكونوا كيوصفوا لينا نفس الشيء بحال قلنا فواتور فييكول يعني كلهم غادن في نفس الحاجه مفهوم لا ميم بيرسون ولا نفس البيرسون هو الانسان ولا لا ميم بيرسون يعني يمكن نوصفوا une dame une femme امرأة ولا un homme un monsieur la même idée ولا كيوصفوا لنا نفس الفكرة et qu'ils sont de la même classe grammaticale والمهم انهم يكونوا في la même classe grammaticale مثلا verbe خاصو يكون المرادف ديالو verb non خاصو يكون المرادف ديالو non adjectif نعت خاصو يكون المرادف ديالو نعت adverbe خاصو يكون المرادف ديالو adverbe un mot peut avoir plusieurs synonymes
اسم واحد ماشي ضروري يكون عنده مرادف واحد، ولكن يقدر يكون عنده بزاف ديال المرادفات. بحالاش اكزامبل فاتيغي عيان، اغاسي، فوربو، لا، ايغانتي. هادو كلهم سو سون دي سينونيم ديال فاتيغي عيان. Le sens de la phrase ne permet de trouver le synonyme qui convient من انطلاقا من المعنى ديال الجمله كيمكننا نقدروا نقلبوا على المرادف ديالها. On utilise des synonymes pour éviter la répétition. كنستعملوا لي سينونيم فوقاش كنستعملوهم باش نيفيتيو لا ريبيتيسيون. شنو هي لا ريبيتيسيون؟ تكرار. ان مثلا كتقول ذهبت بالسياره وقمت وركبت السياره، مفهوم؟ يعني كتبقى تعاود داك السياره عوض ما تعاودها دير فواتور، فيكول، اوتوموبيل. يعني كتبدل في الكتابه ديالك وما كتعطيهاش واحد الركاكه، كتبدل. مفهوم؟ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا شنو هما لي سينونيم اللي هما المرادفات اللي كيكون عندهم نفس الكلمات اللي كيكون عندهم نفس المعنى وكيوصفوا لنا نفس الشيء. وان شاء الله التتمه ديال الدرس ديال هذا الدرس غتلقاوها في الفيديو القادم. وما تنساوش الاشتراك معنا في القناه. الى اللقاء في الفيديو القادم.